السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة ديالكم عروض تخير. في هذا الفيديو غادي نراجع معكم عروض كازون اللي غادي تكون بداية من يوم الخميس 27 نوفمبر وغتستمر الى غاية الاربعاء 3 دجنبر 2025. اول منتوج هو هاد الماكينة ديال التصبين ديال الملابس، هاد الآلة الغسيل الملابس الاوتوماتيكيه. ها فيها كتجي من الشركة ديال سينكين، الحجم ديالها كتهز 7 كيلوغرام، وبالنسبة لل garantie ديالها فيها عام ديال ال garantie، وفيها ايضا service après-vente يعني خدمة ما بعد البيع. العدد ديالها فهو stock limité يعني العدد ديالها محدود. وبالنسبة للاستهلاك ديال الماء ديالها سنويا كتوصل 10337 لتر سنويا. ايضا كيف ما ذكرنا فهي 7 كيلوغرام اللي كتهز ديال الملابس كل غسله. وبالنسبة يعني ال parasite اللي فيها او داك الصداع فهو يعني ما بين 58 حتى 76 dB، يعني راه كيبقى يعني ما كيكونش فيها صداع بزاف. وكيف ما ذكرنا فالثمن ديالها كيبقى في 2000 درهم تقريبا، 1999 درهم يعني 40000 ريال قل درهم بالضبط. هذا هو يعني الثمن ديالها. وبالنسبة لعدد الدورات ديال الموتور ديالها في الدقيقة فيها 1000 دقيقة، 1000 دوره في الدقيقة بالنسبة لهذا الموتور ديال هاد الماكينة هذه اوتوماتيكيه اللي كتجي ديال غسيل الملابس من الشركة ديال سينكن في العروض اللي غادي تكون يوم الخميس المقبل 27 نوفمبر. ثم ثاني منتوج كاين هو هاد الصفيحه ديال الغاز اللي كتجي مربعه في هاد الشكل، 60 سنتيم في الطول ديالها، كتجي فيها 4 ديال الكواون، كانون صغير، جوج متوسطين وواحد كبير، كيجيو من الشركة ديال كنز. بالنسبة لهاد ال plaque هادي فهي مصنوعة من ال inox، وبالنسبة لهاد les plaques هادو اللي من الفوق فهما مصنوعين من la fonte، فهما كتجي بالثمن ديال 799 درهم تقريبا 16000 ريال قل درهم. وتا هي كيجي فيها العدد محدود stock limité من الشركة ديال كنز بالثمن كما ذكرنا ديال 799 درهم مع عام ديال ال garantie. ثم اسفل منها على اليمين هنا كاين هاد الدرج ديال الاحذية، هاد ال rangement ديال les chaussures اللي كيجي فيه هنايا كيف كنشوفوا 6 ديال الدريجات. بالنسبة للطول ديالو 56 سنتيم، الارتفاع ديالو 73 سنتيم، والعرض ديالو كيجي 18.5 سنتيم. كيجي بالثمن ديال 59 درهم 1180، علما ان واحد داز السيمانة اللي قبل منها، السيمانة اللي فاتت داز نيد عند كازون، فكان اصغر منه حجما بالنسبة للارتفاع، وبالنسبة ايضا l'étage اللي فيه فكان كيدير 50 درهم وناقص فيه étage. ثم كاين هاد الارموار هذا اللي ديال البلاستيك، فكيجي فيه 4 ديال الطاجيرات، 4 ديال les niveaux، كيجي بالثمن ديال 159 درهم يعني 2000 3000 عفوا و180 ريال. بالنسبة للطول والعرض ديالو فكيجي الارتفاع ديالو 96 سنتيم، والطول ديالو فيه 41 سنتيم، والعرض 27 سنتيم. ثم كاين هاد الكرسي هذا اللي كيجي عبارة عن كرسي فيه جوج ديال الدرجات بحال الشكل ديال السلوم، فكيجي الارتفاع ديالو 46 سنتيم والعرض ديالو 40 سنتيم، كيجي فيه جوج ديال الدريجات بلاستيكي، فكيجي بالثمن ديال 80 درهم. اما بالنسبة لهذا الكرسي هذا اللي كيجي كرسي بلاستيكي بهذا الشكل هذا اللي فيه الارتفاع ديالو 51 سنتيم، الارتفاع ديال هذه المنطقة السفليه، وبالنسبة لهذه المنطقة العلوية 38 سنتيم، وبالنسبة للطول ديال الكرسي فين كتجلس فهي 34 سنتيم، كيجي بالثمن ديال 99 درهم 2000 ريال قل درهم. تحت منه كاين هذا السخان الكهربائي bouilloire électrique، كيجي من الشركة ديال طويس، الجهد ديالو 1500 واط، وبالنسبة للحجم ديالو فهو فيه ايطرو و 800 مليلتر يعني فايت ايطرو، فايت 2 ايطرو الله بواحد شوية، كيجي بالثمن ديال 100 درهم 2000 ريال. ثم كاين هاد العصاره هادي، هاد ال blender اللي كتجي مع يعني فيها هاد الغراف ديال العصير ديالها اللي هو كيجي بالحجم ديال ايطرو ونص، ومعاه غراف صغير اللي كيجي مصنوع من الزاج، حتى هو بجوج مصنوع من الزاج اللي كيجي ديال العطريه. فهاد الطحان ديال العطريه مع الطحان ديال العصير بجوجهم كيجيو بالثمن ديال 170 درهم 3400. بالنسبة لهاد ال blender اللي كتجي من الشركة ديال بريما، الجهد ديالها 350 واط. ثم كاين هاد الصحن ديال الفرن اللي كيجي ديال الفخار، فكيجي بهذا الشكل هذا تقريبا مربع فيه 20 سنتيم في الطول و 13 سنتيم في العرض، كيجي مصنوع من البورسولين بالثمن ديال 14 درهم. كاين الاخر اكبر منه حجما، فكيجي معاه هاد الاناء الفخاري هادي لهاد الجبيبينيه ديال الفخار تاهي ديال البورسولين. فبالنسبه للصحن كيجي 25 سنتيم في الطول وفيه 18 سنتيم ونص في العرض، وبالنسبة للقطر ديال هاد الجبانيه فكتجي ب 13 سنتيم. هادو بجوجهم كيبقاو بالثمن ديال 26 درهم 520 ريال. اسفل منهم كاين هاد ال paquet ديال الكيسان ديال اتاي، فكيجيو من الشركة ديال كنز، 100 ملل في كل كاس، paquet فيها 12 كاس كتبقى بالثمن ديال 69 درهم 1380. بينما هاد الصينية هذه اللي كتجي dorée فكتجي في الطول ديالها 64 سنتيم ونص والعرض ديالها فيها 58 سنتيم، فكتجي بالثمن ديال 99 درهم 2000 ريال قل درهم. ثم كاين pack اللي فيه 3 ديال les plateaux، كاين البلاطو صغير اللي فيه 30 سنتيم في الطول 23 سنتيم في العرض، وهذا القد هذا ولا الارتفاع ديالو فيه 3 سنتيم. كاين المتوسط كيجي فيه في الطول 38 سنتيم، العرض 28 سنتيم، وبالنسبة للقد ديالو او الارتفاع ديالو 3.5 سنتيم. ثم الاكبر حجما كيجي ب 30 سنتيم في العرض 45 سنتيم في الطول، وبالنسبة للقد ديالو او السمك ديالو فكيجي ب 4.5 سنتيم في هذا الارتفاع ديالو. هاد ال pack ديال هاد ثلاثة الصينيات اولا ثلاثة ديال البلاطوات ديال العود اللي كيصنعوا من النوع ديال البامبو، النوع ديال العود اللي سميتو البامبو، فكيجيو بثلاثة بالثمن ديال 130 درهم 2600 ريال. ثم تحت منهم كاينين هاد المجموعة ديال الانية ديال البلاستيكية. فاول حاجة كاين هاد الاناء مع مصفات، هاد ال bol هذا مع هاد la passoire هادي مع هاد المصفات هادي، فكيجيو بقطر ديال 22 سنتيم يعني من القنت حتى القنت. البياسات بجوج كيبقاو بالثمن ديال 12 درهم 240 ريال، بحال كطيح الوحدة ب 6 دراهم، يعني كيطيح هاد ال bol هادي ب 6 دراهم والصفايه ب 6 دراهم، المجموع ديالهم 12 درهم بجوج. ثم كاين هاد ال passoire هذا ال pliable، فهاد ال passoire هذا كيتجمع كيتطوى، فكاين فيه هذا اللي القطر ديالو 24 سنتيم ونص من القنت للقنت، كيبقى بالثمن ديال 15 درهم و90 فرنك. ثم كاين ايضا هذا اللي كيجي بالقطر ديال 23 سنتيم حتى هو بنفس الثمن. بينما هذا الاصغر حجما اللي كيجي 20.5 سنتيم في القطر ديالو فكيجي بالثمن ديال 10 دراهم 1000 فرنك. بينما كاين هاد العلبة بلاستيكيه اللي كتجي من الشركة ديال بلاس ستار، فكتجي بالطول ديال 19 سنتيم، الارتفاع ديال 10 سنتيم، والعرض ديال 14 سنتيم، كتبقى بالثمن ديال 8 دراهم 160 ريال. وعندها هاد السدادات هادو كيف كنشوفوا من الجناب، جوج سدادات باش كتسد. ثم كاين pack ديال 4 ديال البواطات صغار، كل وحده فيهم كتهز 85 مليلتر، وال pack كامل كيبقى ب 9 ديال الدراهم 180 ريال باش كيبقى ال pack ديال هاد الاربعة ديال البواطات اللي كيجيو الاغلفه ديالهم او الغطيات ديالهم كيجيو يعني في الوان مختلفة. فكان هادوما العروض اللي غادي يكونوا عند كازون بداية من يوم الخميس المقبل اللي غادي يكون هو 27 نوفمبر 2025، وكتستمر بطبيعة الحال سواء الى غاية نفاذ الكمية، وفي حاله يعني بقى المنتوج فغادي يستمر العرض الى غاية الاربعاء 3 دجنبر 2025. هكذا كنكون وصلنا لنهاية ديال الفيديو ديالنا. نتمنى انكم تدعمونا بالاشتراك في القناة، تضغطوا زر الاعجاب، وكذلك تفعلوا الجرس باش يوصلكم ان شاء الله كل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.